السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد من بعد ما درت لكم ليكزارسيس 2 ديال ريغريسيون لينيير مولتيبل. اليوم ان شاء الله باذن الله نحاول كما وعدتكم ندير لكم ليكزارسيس ديال اللوجيسيال ار ولا اللوجيسيال ايفيوز. بيان سور هذا اللوجيسيال فريمون كيتعطى ديما في راتراباج ويقدر يتعطى حتى في النورمال ماشي بعيد، و لي كيسيون ديالو بحال لي كيسيون اللي تريتينا ديجا في هاد لي دوز اكزارسيس افون، يعني ما كتغير والو. التغيير فين كيوقع هو انكم خاصكم تعرفوا انطلاقا من داك اللوجيسيال كيديروا تخرجوا لي دوني، وهذا الشيء اللي انا نعلمكم وكي كيدير يتحط. فهنا نعطيكم هاد ليكزارسيس تا خديتهم التي دي ونزيدكم اكزارسيس اخر اللي تعطى في ليكزامان. هادو كافيين باش اي لوجيسيال تعطى تعرفوا تعاملوا معاه، يكفي تعرفوا تخرجوا لي دوني. اللوجيسيال لاحظوا كيتعطى ديما بهاد الطريقه، بهاد الطابلو هكا بهاد الطريقه كيتحط. بون اول حاجه كيعطيها لك هي هادي، كيقول لك ديبوندنت يعني باللونغلي انا نلقاها بالفرونسي يعني بالحروف، يعني ديبوندون فاريابل وكيعطيك حداها ايغريك. دونك ملي تشوف هاد ديبوندون فاريابل المعنى ديالها هو عندي واحد الايغريك، يعني عندي واحد الكونسوماسيون. اذا هنا المعنى ديالها في اللوجيسيال عندي كونسوماسيون، اذا كتقتل هذا الوسخ وكدير عندي ايغريك يعني اي حاجه عطاك الا كتخرجها. دونك عندي واحد الكونسوماسيون. جا قالك هنا ميثود يعني ليست سكارز، يعني شنو هي المعنى ديالها؟ يعني عندي الميثود دي موندغ كاري. المعنى ديالها ملي نشوفوا هاد ميثود ليست سكارز المعنى ديالها هي ميثود دي موندغ كاري، الميثود ام سي او، الميثود دي موندغ كاري. هذه ثاني حاجه كيعطيك لو دات، يعني ها فوقاش دار هاد اللوجيسيال ايفيوز او ار اللي هو 19/4/2018. لو تايم الوقت فوقاش دار هاد اللوجيسيال ها هو، يعني الوقت هو 11:25 11 الصباح. مزيان. جا قالك سيمبل اون هو 14، المعنى ديال سيمبل هو 14، المعنى ديالو هو ان يعني لوبسيرفاسيون لو نومبر دوبسيرفاسيون عطاها لك هي 14. اذا ها هو عاوتاني واحد لو دوني اللي خاصك تعرفوا هو ان كتساوي 14، ولا عاودها لك هنايا انكلودد اوبسيرفيشن يعني 14 او 14، يعني ان كيساوي 14، يعني لو نومبر دوبسيرفاسيون ان كتساوي 14. مزيان. دابا نجيو للطابلو. شنو غنعرف شنو هي فاريابل، شنو هي كويفيسيون، شنو هي اس تي دي ايرور، شنو هي تي ستاتيستيك وشنو هي بروب. كل وحده شنو هي المعنى ديالها. دونك فاريابل عندي اكس. السي شنو هي هاد السي؟ هي الكونسوماسيون، هي هاد ايغريك اللي عطاك هنا. ها هي عندي الكونسوماسيون ايغريك، هي ايغريك. جا هنايا عطاك اكس 1 اكس 2 اكس 3، يعني عندي 3 اكس. يعني هنا اون فوا عطاك في الفاريابل عندي سي الكونسوماسيون هي ايغريك، عندي 3 اكس. اذا هنا نستنتج بان عندي 3 بونط، عندي ا شابو، ا دو شابو، ا 3 شابو، وعاد عندي لا كونستون دو لا دروات ا 0 شابو اللي كاينه في الكونسوماسيون اللي هي ايغريك. مزيان. هذه الفاريابل. ثاني حاجه كيعطيك الكويفيسيون. الكويفيسيون هي داك لي بونط او الكونستون دو لا دروات. فهنايا هاد العدد ديال ا 0 شابو ها هي، هاد العدد هو ديال ا شابو. دونك هادو تعطاو دوني، دونك هادشي خاصك تخرجو، يعني خاصك تخرج انا عندي ايغريك كونسوماسيون ها هي، عندي ان كتساوي 14، عندي 3 اكس يعني عندي ا شابو ا 2 شابو ا 3 شابو. ها هو عطاك في لي دوني لي كويفيسيون ا 0 شابو ها هي دوني، عطاك ا شابو دوني ها هي، عطاك ا 2 شابو دوني، وعطاك ا 3 شابو دوني. مزيان. هنا ملي كيعطيك اس تي دي ايرور المعنى ديالها هي لي كارتيب ديال لي كويفيسيون. اذا ها هي لي كارتيب ديال ا 0 شابو هي هذه، هي لا راسين دو الفاريونس، هذه هي لا راسين دو الفاريونس ديال ا 0 شابو. هذه لا راسين دو الفاريون دو ا شابو هي لي كارتيب دو ا شابو، هذه لا كارتيب ديال ا 2 شابو ايت ايغال ا دوني، هذه لي كارتيب ديال ا 3 شابو ها هي دوني. جا هنايا قالك تي ستاتيستيك، المعنى ديال تي ستاتيستيك هي تي كالكولي، هو عطاك ديجا هو تي كالكولي دوني. اذا تي كالكولي ديال ا 0 شابو ها هي، دا ا شابو ها هي، دا ا 2 شابو ها هي، ودا ا 3 شابو ها هي، دو بالنيجاتيف تعطاو ها هما. وقال لك بروب يعني بروبابيليتي الاحتمال باش تكون تي كالكولي كتساوي هذه. اذا الاحتمال باش تكون البروبابيليتي كتساوي هذه هو 0.0182. اذا الاحتمال باش تكون تي ستاتيستيك او تي كالكولي كتساوي هذه هو 0.0182. عاوتاني الاحتمال باش تكون تي كالكولي او تي ستاتيستيك كتساوي هذه هو 0.0228. عاوتاني الاحتمال باش تكون هذه كتساوي هذه هو هذا، والاحتمال باش تكون هذا تي كالكولي كتساوي هذه هو هذا. عطاك الاحتمالات. مزيان. عاوتاني هادو مهمين. شنو هي ار سكارد؟ راه باينه هي ار او كاري، يعني ملي نشوف ار سكارد هي ار او كاري. لاحظ هنايا ما عطاهالكش،
شتي دالك انقطعت ما كايناش. هنايا عندي adjusted r squared يعني r au carré ajusté يعني الكويفيسيون دو ديترميناسيون كوريجي ajusté r au carré بار. قالك SE of regression SE of regression المعنى ديالها هي ليكارتيب د ليبسيلون هي لا راسين سيغما كاري د ليبسيلون يعني لا راسين د الفاريون د ليبسيلون اللي هي سيغما د ليبسيلون ليكارتيب د ليبسيلون هي هادي سون سكارد ريزيد هي لا سون كاري ريزيدويل هي عطاها لك دوني. اذا لي كارتيف د ليبسيلون هي عطاها لك دوني ايرو كاري بار هو عطاها لك دوني ايرو كاري خلاص ما عطاهالكش. بالنسبه لا سون كاري ريزيدويل هي عطاها لك دوني. قال لك هنا لوغ لايكليهود ملي كتشوف ديك لوغ لايكليهود هي داك اللوغاريتم العشري هذاك هي داك اللي كنا قيناها لا ميثود دو ماكسيموم دو فريسومبلونس هي هاد الفريسومبلونس ديال لوغاريتم ال اكس تي اللي هي لوغاريتم ديال واحد البرودوي او ديال واحد البروفيل ديال لا فونكسيون اف اكس. ديجا كنا قرينا في ليشونتيناج استيماسيون داك لا ميثود دو ماكسيموم دو فريسومبلونس باش نبين ان مثلا تي شابو او تيتا شابو ايت ان استيماتور دو ماكسيموم دو فريسومبلونس دو تيتا كنمشي سو فورم 4 ايتاب. ليتاب الاولى هو انني خاصني نلقى واحد الفونكسيون ال اكس تي اللي هي البرودوي ديال لا فونكسيون. ابخي في ليتاب 2 كندخل لوغاريتم العشري على هاد لو برودوي ديال اكس تي هو الجداء ديال هاد الفونكسيون اللي كتعطى دوني. مثلا الفونكسيون هي 1 على اكس فوا ليكسبونسيال ناقص اكس سور 2 هذه فونكسيون افيك اكس هو البارامتر افيك اكس هو داك البارامتر دو موديل يعني خاصني نبين بان اكس شابو ايت ان استيماتور دو ماكسيموم دو فريسومبلون. دونك هادشي بيان سور في ليكون بخير ما كيهمكمش انا غير قلت لكم المعنى ديالها. هاد اللوغ ديال لايكليهود يعني هو داك اللوغاريتم ديال داك لو برودوي ال اكس تي هو عاطيه لك هنا ما تحتاجو في والو غير خاصك تعرفوا انا كنوريكم كيديروا تقراو اللوجيسيال. وعطاك اف ستاتيستيك يعني فيشر كالكولي هي فيشر كالكولي عطاها لك دوني والبروب ديال فيشر كالكولي ستاتيستيك يعني الاحتمال باش تكون فيشر ستاتيستيك كتساوي هذه هي 0.005452 داكور مزيان. هنا قال لك مان ديبوندون فار المعنى هي لا مويا اريتميتيك اغريك بار يعني ملي يقول لك مان ديبوندون فار هكا تقراها هكا مان ديبوندنت فار المعنى ديالها هي لا مويا اريتميتيك اغريك بار. اذا اغريك بار عطاها لك دوني ها هي 17.71429 عطاك اس بوين دي ديبوندون فار يعني هي لي كارتيب دي اغريك هي لي كارتيب ديال اغريك هي لي كارتيب دي اغريك هي عطاها لك دوني. خلاص هادو ما كيهموكمش هادو ما تحتاجوهم في والو دونك ما كيهموكمش تعرفوهم. دونك الاساسي هو العلاقات اللي ديجا انا درتهم لكم في العلاقات في لي فورمول دونك هادو اللي مهمين خاصكم تخرجوا. اذا دابا شنو خرجنا من هذا اللوجيسيال يعني خاصني نقول لكم شنو خرجنا. اول حاجه قلت لكم عندي الفاريابل كونسوماسيون ايغريك الميثود اللي خدام بها هو المواندر كاري لا ميثود دو مواندر كاري يعني خرج ان هي 14 عندي 3 ديال لي زيكس وعندي ان سول ايغريك يعني عندي ان سول كونستانت و 3 بونت. عندي هنايا لي كارتيب ديالهم عندي التي كالكولي ديالهم عندي البروبابيليتي باش هاد التي كالكولي تكون كتساوي هادي. عندي ايرو كاري ها هي عندي ايرو كاري بار هنا خلاص عطاك زيرو يعني ما كايناش هنا عطاك ايرو كاري بار عطاك هنا لي كارتيب ديال بسيلون عطاك لا سون كاري ريزيدوال دوني عطاك الفيشر كالكولي دوني والاحتمال باش تكون فيشر كالكولي هادي عطاك ايغريك بار دوني وعطاك لي كارتيب د ايغريك اللي هي لا راسين د لا فاريونس ايغريك عطاها لك حتى هي دوني. دونك انطلاقا من هاد لي دوني اللي انا جبتهم من هاد اللوجيسيال غادي نجاوب على الاسئله يعني دابا هنا تسهلت. اذا الاسئله هنا قال لك اكريغ ليكواسيون دو موديل استيمي هنا دوزيام قال لك ريكومونتي لي بارامتر ديجا راني درتها في الكور دونك درت في الكور كدير كل وحده تقول لها الاسماء ديالها دونك تكومونتي دونك با غراف هذه غادي نقزها صافي درتها في الكور ديجا في الكور اللي عطيتكم لي استيماسيون دو موديل يعني ايغريك شنو هي و ايغريك شابو راني عطيتكم الاسماء ديال كل وحده في لي كومونتير. ثالثا قال لك ديتيرميني لي انترفال دو كونفيونس دو A0 اي A1 يعني غير A0 A1 هو بغا افيك الفا هو 5% غالبا كيعطي 5%. وقال لك هنا ديتيرميني لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون ار او كاري هنا ما عطاهالكش في اللوجيسيال دونك قال لك دابا عطيها لي. وهنا قال لك تيستي لا سينيفيكاتيفمون انديفيدويل يعني عندي انا A0 A1 A2 A3
دونك بيان سور انا ما كنتيستيش على الكونستون د droite كنتيستي على لا بونت على لي بونت انا كنتيستي يعني غنتيستي على A1 و A2 و A3 ومن بعد قال لك تيستي انديفيدويلمون بور واحد لو ريست ديال 5% اللي هي الفا دونك فريمون يعني الاسئله لاحظوا بحال داكشي اللي درنا في لي زيكزارسيس هذا الفرق هو في هذا اللوجيسيال خاصك تعرف كي دير تخرج لي دوني بون دابا ننتقل لهاد لي دوني يعني كغادي ندير نلقى ليكريتور ديال الموديل استيمي يعني اللي غادي ندير ليستيماسيون اذا غادي نجيو غادي نقول السؤال الاول اون y اي العلاقه ديالها هي A0 قالك عندي اون سول كونستانت وعندي 3 بونت يعني 3 زيكس ها هي عندي 3 زيكس كنخرج من لوجيسيال x a او x a plus a2 x2 2 plus a3 x2 3 donc a0 plus a1 x a plus a2 x2 2 plus a3 x2 3 ولا x2i اللي بغيتو يعني دير a1 x ai plus a2 x2i plus a3 x2i x a3 x2 donc pas grave x3i عفوا x3i داكور دونك هادي y بلس واحد ليبسيلون دونك هكا y كتكتب هي a0 زائد a1 x ai زائد a2 x2i زائد a3 x3i بلس واحد ليبسيلون اذا دابا بغيت انا ندير ليستيماسيون ديالها هي a0 شابو بلس a1 شابو x ai بلس a2 شابو x2i بلس a3 شابو x3i دونك هادي هي ليستيماسيون اذا a0 شابو عندي دوني اذا كنعوض كل وحده اللي لقيناها اذا a0 شابو هي عندي ديجا دوني هي 32 فاصله اذا 32 فاصله 89 132 زائد a شابو هي 0.80 19 0.80 19 0.1 x ai بلس a2 هي ناقص 0.38 13 يعني زائد ناقص هي ناقص 0.38 13 62 x 2i بلس a3 اذا قلنا هي ناقص 0.03 ها هي يعني زائد ناقص كتولي ناقص 0.03 71 32 دونك هنا لقيت ليستيماسيون يعني انا كتبت ليكريتور ديال لي موديل يعني ما والو اللي كنديرو انا كنلقن يعني هذا بالزوين كتبقى غير تنقل من اللوجيسيال غير كتنقل كتخرج منه داكور وكتحسب دونك انا لقيت y اي السؤال ديال ديتيرميني لي انترفال دو كونفيونس ديال a0 a بواحد لو ريسك 5% اذا الانترفال السؤال الثاني الانترفال دو كونفيونس ديال a0 شابو هي a0 شابو موا اذا تي ديال الفا سور 2 ان موان بي موان زا ولا ان موان بي فوا ليكار تيب ديال a0 شابو هنا a0 شابو فيرغول هادي على اليسار وعلى اليمين حيت بيلاتيرال عاوتاني كنديرو a0 شابو بلس تي ديال الفا سور 2 ان موان بي موان زا فوا ليكار تيب ديال a0 شابو دونك وكنجي وكنحسب الانترفال ديال a0 شابو ايت ايغال اذا a0 شابو هي عندي دوني اذا هي 32 فاصله 32 فاصله 89 132 ناقص هاد تي ديال لو ريسك 0.05 مع ان موان بي موان زا ولا ان موان بي ان موان بي موان زا ولا ان موان بي اللي هي دونك بي انا نعتبرها هنايا لو نومبر دي زيكس انا عندي 3 اكس يعني ان موان 3 موان زا هي ان موان 4 و ان هي 14 ناقص 4 هي 10 يعني لو دوغري دو ليبرتي هو 10 وهنا 0.05 سور 2 فوا ليكار تيب ديال هذا هي عندي دوني هي 11 فاصله هي 11.663 هي 11.663 3 1 دونك هذه الاولى فيرغول عاوتاني 32.89 132 زائد يعني a0 moins a0 بلس تي ديال 0.025 حيت الفا سور 2 يعني 0.05 سور 2 هي 0.025 وهادي ديجا درتها في ليكزارسيس افون رجعوا ليه دابا ما نوليش نعاود ندير لكم لانتربولاسيون لينيير حيت في داك الفيديو درتها دونك دابا نعطيها لكم ديريكتومون هنا بيان سور غادي تسقط لو دوغري مع 0.025 ولكن نو لو دوغري نبدل دونك خاصني تبدل لانتربولاسيون عين
دونك لو دوغري قلنا هي 10 ça veut dire n moins p moins 1 و p هو 3x عندي يعني n moins 3 moins 1 هي n moins 4 يعني 4 coefficients n moins 4 يعني 14 moins 4 هي 10 ها لو دوغري 10 فوا لي كار تيب ديال A0 ما كتغيرش يعني هي 11 فاصلة 331 هذا هو الانترفال دو كونفيونس دونك كلشي عندي دوني مع هذا التي اللي خاصني نخرجها دابخي لو طابلو دال دو ستودنت افيك اذا تي ديال 0025 مع 10 اذا غنسقطها ونشوف شحال غادي تعطي اذا في الستودنت بيان سور غادي ندير لانتربولاسيون لينيير سا فو دير ما عنديش لا لوا دو ستودنت اذا لو دوغري 10 ها هي مع 0.025 اذا ما عنديش هنا 0.025 اذا دابخي لانتربولاسيون لينيير هاد 0.025 مناش محصوره قلت لكم ما بين 0.05 و 0.02 حيت 0.05 راها كبيره على 0.025 و 0.02 صغر من 0.025 حيت هذا 0.020 وانا عندي 0.025 يعني راها صغيره اذا محصوره ما بين هاد الجوج اذا كندير لانتربولاسيون لينيير اذا نقول 0.025 يعني x هنا 0.02 هنا 0.05 ايوا كندير الاسقاط ديال 10 معاهم اذا 10 مع 0.02 شحال ها 10 السطر ها هو مع 0.02 ها هي 2.764 2.764 2.764 ومع 0.05 لاحظ 10 مع 0.05 هي 2.8 دونك وكندير في التالي بان 0.05 موان 0 يعني هادي يعني كنديرو هاد 0.025 كنقصو لنا الفوقانيه قاعده على هادي ناقص هادي 0.05 يعني كنقسمناها 0.02 جو بونس هادي لقيتها 0.01 لقيتها 0.01 يعني كتساوي يعني المقابل ديال هادي قلنا هي اكس المقابل 0.02 هي 2.764 على 0.05 المقابل ديالها هي 2.228 ناقص 0.02 المقابل ديالها هي 2.764 اذا كنانتربولاسيون كنخرج اكس اذا هادي نحسبها بالكالكول رابيدمون 0.025 moins 0.02 est égal 0.025 moins 0.02 sur 0.05 moins 0.02 est égal ce qui donne quoi ce qui donne 0.17 لقينا 0.17 est égal x moins يعني 2.764 sur 2.228 يعني هذه ناقص هذه 2.228 moins quoi moins 2.764 ce qui donne quoi moins 0.536 donc هذا نضربها في هذه ناقص 0.536 هي x moins 2.764 donc 0.17 fois moins يعني fois quoi fois 0.17 est égal ce qui donne quoi يعني في الكالكول ناقص 0.09 112 est égal هي x moins 2.764 يعني x هاد ناقص تولينا بالبلوس ناقص 0.09 112 plus 2.764 هي x يعني x est égal هادي ناقص هادي يعني ناقص هادي بلوس كوا بلوس 2.764 ce qui donne quoi 2.6728 دونك انا لقيت x اذا هنا لقيت x اللي هي تي كريتيك هنا لقيتها داكور بلانتربولاسيون لينيير هذه الاولى يمكن لكم تلقاوها هكا الطريقه الثانيه راها دوني انا بغيت نعطيها لكم باش تعلموا هاد لانتربولاسيون لينيير مي هي تي كالكولي ولكن هذه تي كريتيك عفوا ضغط ما بين جو اكسكيوز نو هي هذه غادي يعطيها لك تي كالكولي ما عطاكش تي كريتيك انا حسابني غلط جو ميكسكيوز هي هذيك دونك سي سا بلانتربولاسيون لينيير لقينا اكس هي 2 يعني تي ديال 0.025 مع لو دوغري 10 لقينا هي 2.67 2.88 هنا لقيتها دونك كنجيو نعوضها في الانترفال دو كونفيونس
اما هذيك اللي تعطات في اللوجيسيال هذيك تيك كالكولي، هذه لقينا تيك كريتيك، هذه راها تيك كريتيك الا نديروها في الانترفال. دونك وكنجيو كنعوضو بلا ما نضيع الوقت في الكالكول، غادي تجيو تقبطوا هذه وتنقصوا منها هذه اللي لقيتها بلانتربولاسيون لينيير وتضربوها في لي كارتيف اللي 11.66331 غتعطيك واحد لو شيفر فيرغول. عاوتاني هذه غادي تزيد عليها هاد تيك كريتيك اللي لقيتيها دابخي لو طابلو دالوا دو ستودنت وتضربها في داك لي كارتيف ديال ا زيرو شابو وتلقى دو شيفر وتلقى الانترفال دو كونفيون ديال ا زيرو شابو. بالنسبه ل شابو لا ميم شوز، يعني باش ما نضيعش الوقت حتى هي كندير شابو هنايا و شابو عندي دوني، ها هي شابو 080 1901 كدير ناقص تي كريتيك ديال الفا سور 2 حيت بيلاتيرال يعني 0.05 سور 2 ديال 0.25 بنفس لو دوغري 10. هنا بلانتربولاسيون لينيير لقيتها يعني نفسها. اذا قلنا كتضربها في لي كارتيف ديال شابو، يعني ولي كارتيف ديال شابو ها هي 0.29 84 36 داكوغ فيرغول. عاوتاني يعني على الجهه ديال اليمين هنا على اليسار غوش هنا ادغوات، يعني ادغوات هنا الجهه الموال انفيني هنا د البلوس انفيني. عاوتاني غادي تقبط شابو يعني وغادي تزيد عليها داك التيك كريتيك اللي لقيتها بلانتربولاسيون ضرب في الكارتيف ديال شابو اللي عندك هنايا دوني وكتلقى الانترفال دو كونفيونس بور شابو. هذا بالنسبه للانترفال دو كونفيونس. هذا السؤال ديال الانترفال دو كونفيونس. دابا السؤال الرابع قال لك اعطيني اير او كاري، كي غادي ندير نلقى اير او كاري. اذا السؤال رابعا، اذا اير او كاري شنو هي العلاقه ديالها؟ هي لا سون كاري اكسبليكي على لا سون كاري توتال. بطبيعه الحال انا عندي لا سون كاري ريزيديال دوني، اذا يمكن لي نقول بان اير او كاري هي واحد ناقص لا سون كاري ريزيديال على لا سون كاري توتال، هذه علاقه. اذا اير او كاري هي واحد ناقص لا سون كاري ريزيديال في اللوجيسيال ديجا عندي دوني، ها هي سون كاري ريزيد، ها هي 67.44 767 على لا سون كاري توتال اللي هي ان فوا في ايغريك، هي لا سوم ايغريك اي موا ايغريك باغ او كاري هي ان فوا لا فاريونس ايغريك. اذا ان عندك هي 14 ولا فاريونس هي سيغما كاري ايغريك. انا ديجا في اللوجيسيال عندي لي كارتيب ايغريك، لاحظوا ها هي اس بوين دي ديبوند فار يعني لي كارتيب ايغريك. اذا الا كانت لي كارتيب عندي دوني فاش هي لا فاريونس هي سيغما كاري ايغريك، يعني هاد لي كارتيب ندير لها الاو كاري، يعني هادي او كاري هي لا فاريونس، يعني كنقبط وندير ان في ايغريك، يعني ايرو كاري هي واحد ناقص 67.44 767 على 14 كنضربها في لا فاريونس، 14 نضربها في لا فاريونس هي سيغما كاري. اذا انا عندي غير لي كارتيب ها هي، اذا هذا 4 فاصله هذه غندير لها الاو كاري حيت لي كارتيب ها هي، اذا سيغما كاري هي لا فاريونس، يعني كنرفع لها غير الاو كاري وصافي حيت انا عندي غير لي كارتيب هنا. اذا 4 فاصله 17 73 85 كندير لها الاو كاري وكنشوف شحال كتعطيني ايرو كاري، يعني فريمون ساهله. ناقص كندير هنا عاله، كندير هنا عاله، اذا 67.44 كندير 767 على 14 فوا كوا فوا نفتح القوس هنا وغادي ندير الاو كاري، يعني 4.17 7385 كندير لها على بويسونس 2. اذا سكي دون ايت ايغال ا كوا؟ اذا هي 0.72 تقريبا، انا ناخذ 2 ابري لا فيرغول يعني 0.72. اذا ايرو كاري هي 0.72. انا لقيت ايرو كاري داكوغ اللي هي 0.72. اذا لاحظوا هنايا يعني اجيت سد يعني ايرو كاري باغ هي 0.61. اذا لاحظوا انا ايرو كاري باغ توجور كتكونسيرون ايرو كاري لقيتها 0.72 الاخرى غير 0.61. دونك يعني لقينا بان ايرو كاري باغ فعلا راها اصغر من ايرو كاري. دونك ملي كتلقى هذه كتعرف راك غالي او كوريكت صحيح مزيان. دابا خامسا قالك غنديروا لي تيست ان تيستي انديفيدويلمون ابخي ندير تيست دو فيشر واحد لو ريسك الفا. اذا دابا غادي نجي وغادي نخدم على كل وحده على حده. اذا هنايا بطبيعه الحال غادي نخدم انا على وحده والثانيه والثالثه غديروها بنفس الوتيره باش ما نبقاش نعاود، حيت هادشي راني درتو وعاودتو في لي زيكزارسيس اللي قبل.
هاد اللوجيسيال انا درته باش تعرفوا تخرجوا لي دوني. اذا هنايا غادي ندير بور ا شابو غتخدم بنفس الطريقه. اذا بيان سور هادو كلهم كيخالفوا زيرو دونك غتلقاهم كلهم اون ريفيز سا فو دير عندك دوني يعني ها هما دي شيفر يعني راهم كيخالفوا زيرو. اذا هنايا لو تيست d'hypothèse et le suivant يعني A0 يعني AA chapeau كتساوي 0 HA AA chapeau كتخالف 0 يعني il s'agit d'un test bilatéral. هادشي رحنا عاودناه وعاودناه. إذا nous avons que AA chapeau على l'écart-type ديالها suit loi de student à 10 degrés de liberté يعني n moins p moins 1 يعني n moins 3x يعني n moins 3 moins 1 يعني n moins 4 ça veut dire 4 coefficients. Il y a 14 moins 4 il y a 10 degrés de liberté. إذا alors t'es calculé déjà donné pour AA ها هي t'es calculé ديالها يعني هي 2 68 70 12 2 68 70 12 t'es calculé déjà donné et t'es critique يعني الفا سور دو سا فو دير انا خدام بيلاتيرال. هنا قالك انديفيدو ما قالكش انا غتخدم يونيلاتيرال واش ادروت لا اغوش ما حددلكش. هنا قالك بيلاتيرال يعني الفا سور دو وهنا 10 اللي هي دي 0.025 10 اللي ديجا لقيتها 2 كوا راني لقيتها دابا ها هي بلانتربولاسيون لقيناها هي 2.67 2.88. إذا لاحظوا فعلا لقينا بأن تي كالكولي 2.68 هنا غير 2.67 يعني لقينا بأن تي كالكولي كبا من تي كريتيك. إذا تي كالكولي كبا من تي كريتيك إذا عندي اون ريفوز H0. إذا كنقول دونك لا بونت est significativement différent à 0. دونك لا بونت est significativement différent à 0 وهادشي كله درتو أنا في الكور. دابا بور A2 شابو عاوتاني غادي تجي دير نفس الحاجه لو تيت ديبوتيزي لو سويفون A0 A2 شابو كتساوي و AA يعني A2 شابو كتخالف 0. il s'agit d'un test bilatéral. nous avons que A2 chapeau على l'écart type suit loi de student à des degrés de liberté. alors t'es calculé déjà donné يعني بالنسبه ل A2 شابو ها هي t'es calculé ديالها ديجا كتلقاها ها هي يعني ناقص. اذا هذه كدير لا فالور ابسولي ضروري تي كالكولي خاصها قلت لكم خاصها. علاش انا كندير لا فالور ابسولي في تي كالكولي باش كيعطي بوزيتيف باش كنقارن يمكنليش نقارن بالنيجاتيف. اذا حيت الا لقات النيجاتيف راه توجور يكون صغر. اذا نو دونك خاصني يعني تي كالكولي هنا ندير لا فالور ابسولي غتولي 2.43 يعني كندير لا فالور ابسولي يعني تي كالكولي ها هي. كذلك هنايا عاوتاني بالنسبه ل A3 يعني كندير لا فالور ابسولي كتولي بالبلوس هاد تي كالكولي وكنلقى تي كريتيك وكنشوف واش اون اكسبت ولا اون ريفيز. داكور. اذا قلنا هادي تي كالكولي تي كريتيك خلاص عندي يعني عندي منين كنلقاها يعني تي كالكولي تي كريتيك وكنقارن. الا كان تي كالكولي كبر يعني كندير نفس الحاجه يعني كندير تي كالكولي يعني كنحطها و تي كريتيك هي عندي وكنقارن. الا كان تي كالكولي كبر من تي كريتيك راه هي قلنا اون ريفيس H0 يعني لا بونتي سينيفيكاتيفمون ديفيرون à 0. سينو غادي نقولوا يعني الا كانت تي كالكولي صغر من تي كريتيك يعني لقينا تي كالكولي يعني تي اتوال صغر من تي كريتيك. اذا في هذه الحاله بطبيعه الحال نلقاو اون اكسبت H0 يعني لا بونت est significativement égale à 0. la pente est significativement égale à 0. دونك وحده فيهم كتلقى يعني كتمشي بنفس الطريقه. دونك بطبيعه الحال هنايا لقاو العكس لقاو بان تي كالكولي صغر من تي كريتيك سافي هو عطيها لك هنايا. اذا تي كالكولي صغر من تي كريتيك يعني اون اكسبت H0 اون اكسبت يعني لا بونت راه est significativement égale à 0 واخا هنايا تعطات ديفيرون واخا هنايا تعطات ديفيرون مي انت كتيستي على حساب داكشي اللي عطاك. دونك هو عطاك تي كالكولي هنا دونك كتخدم له هادشي اللي عطاك هنايا فانت ديجا كتحط تي كالكولي بلا فالور ابسولي يعني كتولي 2.43 و تي كريتيك عندك هنايا 2.67 فتي كالكولي راه صغر من تي كريتيك. الا كانت صغر يعني اون اكسبت H0 يعني فعلا راه A2 شابو كتساوي 0. اذا ملي كتساوي 0 دونك لا بونت اي سينيفيكاتيفمون ايغال à 0. دونك كتمشي على حساب لو كا د ليكزارسيس شنو عطاك في ليكزارسيس. داكور مزيان يعني انت كتجاوب تيست على حسب كتقارن دائما كدير تي كالكولي تي كريتيك كتقارن كانت كبر اون ريفيز كانت صغر اون اكسبت H0 لا بونت سوا اي سينيفيكاتيفمون ايغال سوا اي سينيفيكاتيفمون ديفيرون. وهادشي درتو ديجا في الكور ودرتو في ليزيكزارسيس يعني مابقاش كنظن صعيب.
و دابا تيست دو فيشر. إذا تيست دو فيشر، إذا فيشر كالكولي لا سون كاري اكسبليكي سور لو دوغري ديالها، يعني بي إلا اعتبرتها بي لو نومبر دي كويفيسيون 4 على لو نومبر دي كويفيسيون، عندي 4 كويفيسيون. يعني إلا اعتبرت يعني نورمالمون بي موان زا، يعني النومبر دي كويفيسيون يعني 4 موان زا، بي موان زا يعني بي هو النومبر دي كويفيسيون، يعني ندير بي موان زا. إذا هنا ندير ان موان بي لا سون كاري ريزيديال على ان موان بي، و بي هو لو نومبر دي كويفيسيون ان موان 4، 14 موان 4 هو 10. إذا هي لا سون كاري اكسبليكي على 3 على يعني 3 زيكس، يعني هنا عندي 3 زيكس على لا سون كاري ريزيديوال على ان موان 4 يعني على 10. إذا لا سون كاري اكسبليكي واش عندي خاصني نحسبها، مي لا سون كاري ريزيديوال عندي ها هي لا سون كاري ريزيديوال ديجا عندي ها هي 67 فاصلة. لا سون كاري اكسبليكي ما عنديش افيك. اذا شنو هي ايرو كاري؟ الا كانت هي لا سون كاري اكسبليكي على لا سون كاري توتال، اذا ايرو كاري في لا سون كاري توتال هي لا سون كاري اكسبليكي، ولا سون كاري توتال ديجا هي لقيتها، يعني ايرو كاري لا هي لا سون ايرو كاري فوا لا سون كاري توتال. لا سون كاري توتال هي لا سوم ايغريك اي موان ايغريك بار او كاري هي ان فوا لا فاريونس ايغريك كتساوي لا سون كاري اكسبليكي. ايرو كاري يعني لقيتها ديجا، يعني راني حسبتها ديجا في السؤال الرابع، ها هي 0.72، ها هي لقيتها 0.72 كنضربها في ان يعني 14 في لا فاريونس. اذا لي كارتي بايغريك عطاها لك كترفع عليها الاس، يعني 4.17 ها هي كترفع عليها الاس، يعني 14 في 4.17 73 85 او كاري هي لا سون كاري اكسبليكي. اذا كنحسبها كنطبق غير العلاقات 0.72 فوا فاكتور 14 فوا كوا 4,17 73 85 au carré هي 175 فاصلة 901. دونك انا لقيت لا سون كاري اكسبليكي، دونك وكندير فيشير كالكولي 175 901 على 3 كنقسمها على لا سون كاري ريزيديوال اللي عندي ديجا هي 67، عندي دوني في اللوجيسيال 67 44 767 على ياش على 10. دونك وكنحسب اذا 175.901 sur 3 اذا كتعطيني 58 63 على عاوتاني هادي اللي كنطبق العلاقات 67.44 767 على 10. هادشي حنا ديجا درنا في لي زيكزارسيس كتعطيني 6.74. اذا 58.63 عفوا الى قسمتها على 6.74 شحال تعطيني؟ بيان سور تعطيني 8 فاصلة، هي 8.69. 8.69 88 تقريبا. دونك هادي تعطيني، مي هو في لي دوني او في لوجيسيال عطاها لك دوني، دونك كتخدم انت بلي دوني. دونك انا عطيتكم غير باش تدربوا كيديروا تحسبوها، يعني نورمالمون هادي الطريقه كي كدير تحسبها، مي هو عطاها لك دونك كتخدم داكشي اللي عطاك. اذا كتخدم انت داكشي اللي عطاك، اذا هو فيش الكالكولي ديجا عطاها لك 7 فاصلة، دونك كتخدم داكشي اللي عطاك هو. اذا غادي تجي هنايا دونك هادي انا عطيتها لك، هادي ما تدخلهاش، هادي نورمالمون عطيتك كدير تحسب، هادي العلاقه، مي نتايا غادي تخدم بطبيعه الحال بداكشي اللي عطاك. اذا هنا اون فيش الكالكولي ديجا عندي دوني، ها هي فيش الكالكولي عندك ديجا دوني هي 7.87 81 هذه هي فيشير كالكولي عطاها لك ديجا دوني. اي فيشير ديال كريتيك الفا و 2 دوغري، الدوغري الاول هو بي يعني لو نون دي زيكس هي 3 زيكس، و ان موان بي موان زي يعني ان موان 3 موان زي ان موان 4 هي 10، يعني لي 2 دوغري يعني 3 10 مع الفا.
اللي هو 005 مع 13. اذا دابخي لو طابلو د لا لوا دو فيشر اذا قلنا غنخرجوها يعني 3 و10 ها هو الطابلو ها هو. اذا كنمشي لثلاثة الان ا يعني 3 مع 10 ها هي 10. اذا 3 مع 10 ها هو. اذا هنا هاد الجوج وحده اما هادي ما هادي فوقاش كتكون اللي كيكون لو ريسك 005 هادي اللي كيكون لو ريسك 00 يعني 1%. انا عندي 5% يعني 005 اذا هي 371. اذا نخرجها غتعطيني 3.71 دابخي لو طابلو دا لوا دو فيشر يعني كنسقط غير في الطابلو. من بعد ملي كنلقاها كنقارن بطبيعه الحال هنا 7 وهنا 3 يعني فيشر كالكولي كبر من فيشر كريتيك. الوغ غادي نقول اون ريفوز H0 يعني لا سون كاري اكسبليكي راه كتخالف 0 داكوغ. لا سون كاري اكسبليكي راه كتخالف 0 دونك انا تيستيت فيشر داكوغ. دونك دائما انا عطيتكم غير هادي عطيتها لكم غير باش تبقى تلعب بلي فورمول كثر مي انت كتطبق داكشي اللي عطاك في اللوجيسيال. يعني علاش عطاك لوجي باش تخرج منه لي دوني. انا ديجا فيشر ستاتيستيك او كالكولي عندي دوني يعني نخدم بهذاك اللي عطاني. فيشر كريتيك هي الفا بلي 2 دوغري دو ليبرتي ان ا ان 2 ان ا هي بي يعني ان موان بي موان زا يعني بي الى اعتبرتها لو نور دي زيكس. الى درت بي موان زا يعني بي اعتبرتها لو نور دي كويفيسيون يعني غندير ان موان بي اللي كتعطيني 13 يعني مع واحد لو ريسك 005. الى سقطتها دابخي لو طابلو دا لوا دو فيشر كتعطيني 371 انا وريتكم. دونك وكنقارن الى لقيتها صغار اون اكسبت هنا لقيتها كبر يعني اون روفيز اش 0 يعني لا سون كار اكسبليكي كتخالف 0. وهنا درت تيست انديفيديوال بور شاك بونت ابخي درت تيست جلوبال يعني تيست انديفيديوال درنا بور ان شابو بور ان دو شابو بور ان 3 شابو. ديجا يعني كنقارن ما بين تي كالكولي كريتيك تي كريتيك غنخدم بالفا سور دو سافيدير انا كنخدم بيلاتيرال هنا ما قلتش باننا نخدم على جهه وحده. اذا انا غنخدم بيلاتيرال يعني الفا سور 2 لو ريسك 005 سور 2 هي 0.025 مع لو دوغري ديال ان موان بي موان زا هي ان موان بي عندي شحال من اكس 3 يعني ان موان 3 موان زا هي ان موان 4 و ان هي 14 ناقص 4 هي 10. اذا 0.025 مع 10 دابخي لانتربولاسيون لينيير لقيتها هي 2 داكور. و تي كريتيك ديجا يعني هذه بالنسبه للتي كريتيك تي كالكولي ديجا عندي دوني هاهما عندي دوني ديجا يعني تي كالكولي عندي ديجا دوني. وكنقارن الا كان تي كالكولي كبر يعني اون ريفيج ا 0 الا كانت تي كالكولي صغار اون اكسبت يعني ما درت والو كانني طبقت هذه العلاقه في تيست انديفيديوال. في تيست ديال فيشر حسبت فيشر كالكولي وريتكم كدير تحسب غير باش تزيدوا تعمقوا يعني هي عطات 8 فيرغول دونك خاصني نخدم انا بداكشي اللي عطاني في اللوجيسيال. هو اللوجيسيال قراه بان فيشر كالكولي هو 7 فيرغول دونك خاصني نطبق داكشي اللي عطاني في اللوجيسيال اللي هو 7 فيرغول. دونك وفيشر كريتيك ديجا الفا عندي 0.05 غنسقطها مع لي 2 دوغري دو ليبرتي اللي هو 13 دابخي لو طابلو دا لوا دو فيشر مع لو ريسك 0.05 كتعطيني 3.71. كنلقاو لقينا فيشر كالكولي كبر من كريتيك اذا عندي اون ريفيز H0 يعني لا سون كاري اكسبليكي كتخالف 0 يعني اون ريفيز A0 كنرفض انا A0 يعني لا سون كاري اكسبليكي ما كتساوي 0. الا ما كانش كتساوي غتكون كتخالف حيت انا عندي تيست بيلاتيرال كنخدم على جوج الجهات على اليمين وعلى اليسار. هذا هو اللوجيسيال. جيسبر تكونوا فهمتوا. بيان سور انا زدت شويه علاش حيت تو سامبلومون درت لكم دو زيكزارسيس افون يعني وشرحت وعاود فهاد الاسئله يعني ما بقاوش صعاب باش عاد نجلس ونعاودهم لكم من الاول. هذاك علاش زرت فيهم شويه مي حاولت نتقل في كي ندير نقرا اللوجيسيال يعني باش تعرفوا. الا عرفتوا تقراو اللوجيسيال وتخرجوا منه لي دوني كون اكيد انك تعرف تجاوب على لي كيسيون كاملين. بون بقى لي اكزرسيس واحد ان شاء الله اللي غادي ندير لكم على اللوجيسيال ارنيت باش تزيدوا تعمقوا فيه اكثر داكور يعني باش نشوفكم واش فهمتوا ولا لا. زائدا نعطيكم التعاريف اللي كيتعطاو في ليكزام وغادي نكون ساليت الكور ديال ليكونوميتري وانا متاكد الا خدمتوا غير هذا الشيء راه 100% كنوعدكم بانكم تجيبوا فوق 19 يعني بلا كاع ما تخدموا لي تي دي. من يستحسن انكم مع هذا الشيء ديالي تزيدوا تخدموا لي تي دي تزيدوا تخدموا باش تزيدوا كاع تعمقوا اكثر وتجيبوا بون نوت وتكونوا يعني نقدكم مضمونه. دونك الى استفدتوا ما تنساو ديروا جيم كومونتير وتبارطاجيو وشكرا على التتبع ديالكم.